لتكن اف دالة عددية معرفة ب أن اف لإكس تساوي إكس مربع على جوج ناقص إكس إذا كان إكس ينتمي إلى المجال صفر واحد، و اف لإكس تساوي إكس ناقص جذر مربع ديال إكس مربع ناقص إكس إذا كان إكس ينتمي إلى المجال ناقص ما لا نهاية صفر اتحاد واحد زائد ما لا نهاية. السؤال الأول على الاتصال ديال اف في صفر وواحد ثم قابلية الاشتقاق في صفر وواحد. ألوغ هاد الدالة هادي كنسميوها دالة معرفة بالأجزاء. شنو كيعني دالة معرفة بالأجزاء؟ كيعني أن إلا رسمنا المحور ديال إكس هنا غادي تكون ناقص ما لا نهاية، هنا زائد ما لا نهاية، ورسمنا الصفر هنا واحد هنا. ألوغ على المجال صفر واحد يعني فاش كيكون إكس كينتمي لهاد المجال هذا المغلق، اف لي اكس كيكون عندها واحد التعبير كتكون كتكتب بحال هاكا اكس مربع على جوج ناقص اكس. يعني الا بغينا نحسبو مثلا اف ديال 0.5 اللي هو عدد كينتمي لهذا المجال 0.5، خاصني نستعمل هذه الكتابة هذه لأن إكس محصور بين صفر وواحد. بينما إلا خدام على المجال ناقص ما لا نهاية حتى لصفر اتحاد واحد زائد ما لا نهاية، alors في هذه الحالة الكتابة ديال الدالة كتبدل. يعني غادي خصنا نخدمو بالدالة إكس ناقص الجذر إكس أس 2 ناقص إكس، ومن هنا أيضا نفس العبارة إكس مربع ناقص إكس. يعني إلا بغيت نحسب مثلا الصورة ديال العدد 10 خاصني نستعمل هذه الكتابة، يعني هذه الكتابة لأن 10 كينتمي للمجال. بغيت الصورة ديال ناقص 20 ناقص مليار غادي نستعمل الكتابة الثانية ديال الدالة اللي كنسميوها معرفة بالأجزاء. ألوغ هاد الدالة هادي عندها جوج ديال النقط فين كتكون غادية بالدالة اللي بالصفر ثم كتبدل الدالة اللي بالأحمر. إذا في هاد النقطة هادي في صفر منين كتبدل الكتابة ديال الدالة ثم النقطة واحد اللي حتى هي كتكون بالأحمر ومن بعد كتبدل بالصفر، يعني كتكون بهاد الكتابة وكتولي بهادي. خاصنا نشوفو الاتصال ديالها. ألوغ شنو هي الخاصية ديال الاتصال؟ معندناش بزاف. كاينة خاصية ديال الاتصال نكتبوها خاصية ديال الاتصال كتقول لنا اف دالة متصلة في نقطة x تساوي a، هذا يكافئ أن النهاية عندما يؤول x إلى a ناقص ديال f ل x خاصها تكون كتساوي النهاية ديال f ل x عندما يؤول x إلى a زائد خاصها تكون كتساوي الصورة ديال العدد a. يعني ملي كنتكلموا على بين ان دالة متصلة ولا ادرس اتصال خاصنا نحسبوا هاد النهاية هادي اللي هي النهاية على اليسار على يسار a، ثم نحسبوا النهاية في a زائد يعني عن يمين a على يمين a، ثم نحسبوا صورة العدد a وخاصهم بثلاثة يكونوا متساويين. الوغ نبداو بالدالة ديالنا. نكتبوا هاد الدالة دونك اف ل اكس تساوي اكس مربع على
جوج ناقص إكس، هادي ملي كيكون إكس ينتمي إلى المجال صفر واحد مغلق، ثم الكتابة الثانية هي إكس ناقص جذر مربع ديال إكس مربع ناقص إكس عندما يكون إكس ينتمي، هنا المجال كيبدا من ناقص ما لا نهاية كيمشي حتى لصفر مفتوح، اتحاد كيبدا من بعد واحد، يعني من واحد مفتوح حتى زائد ما لا نهاية. وندرسو الاتصال دابا في صفر. الوغ ليطاب الأولى ندرس اتصال اف في صفر. الوغ باش ندرسو الاتصال ديال اف في صفر قلنا خاصنا نحسبو النهاية على اليسار النهاية على اليمين، هاد صورة العدد. الوغ أولا غادي نحسبو النهاية عندما يؤول إكس إلى صفر ناقص ديال اف لإكس، يعني النهاية على يسار صفر. الوغ على يسار صفر فين جات صفر على اليسار؟ صفر على اليسار جانا هنا صفر، واليسار ديالو جا في هاد المجال هذا، إذا خاصنا نستعمل هاد الكتابة. دونك غادي نعوضو إكس يؤول إلى صفر ناقص ديال إكس ناقص جذر مربع ديال إكس مربع ناقص إكس عندما يؤول إكس إلى صفر. دونك نعوضو إكس بالقيمة ديالو غيعطينا صفر ناقص جذر مربع ديال صفر أس اثنان ناقص صفر، صفر أس اثنان ناقص صفر هو صفر، الجذر ديال صفر هو صفر. إذا مباشرة هاد النهاية هادي لقيناها تساوي صفر. دونك هنا ما عندناش الشكل غير محدد، مباشرة عوضنا ولقينا النهاية. تخي بيان. نشوفو دابا النهاية على اليمين عندما يؤول إكس إلى صفر زائد ديال اف لإكس. الوغ صفر زائد يعني عن يمين صفر، فين جا يمين صفر؟ صفر هو هذا، واليمين ديالو جانا في هذا المجال بين صفر وواحد، يعني صفر هنا اليمين ديالو جانا في هذه الدالة هذه، اليسار هو اللي بحر حسبنا، واليمين جانا في إكس مربع على جوج ناقص إكس. دونك نعوضو الدالة اف لإكس زيرو بلوس على إكس أس اثنان على جوج ناقص إكس عندما يؤول إكس إلى صفر زائد نعوضو في البسط غادي تعطينا صفر أس اثنان على جوج ناقص صفر، دونك هي صفر على في المقام جوج، صفر على جوج هو صفر. إذا لقينا النهاية في صفر زائد اشنو بقى لينا؟ بقات لينا الصورة ديال صفر. راه باش نحسبو الصورة ديال صفر اللي هي اللي خاصنا اف ديال ا، الصورة ديال صفر خاصنا نشوفو المجال اللي كينتمي ليه صفر. ملي كنجيو لهاد المجال كنلقاو صفر مفتوح، يعني صفر ما كينتميش، فهاد المجال هذا هو اللي عندنا فيه صفر مغلق. اذا نقدروا نحسبو اف ديال صفر هنا. نجيو نكتبوها ولدينا الصورة ديال صفر. غادي نجيو وغادي نعوضو صفر في هاد الدالة هادي، غادي يعطينا صفر أس اثنان على جوج ناقص صفر اللي هي في البسط صفر في المقام جوج، إذا هي صفر. إذا شنو لقينا؟ لقينا النهايات صفر ناقص صفر، صفر زائد صفر، والصورة حتى هي تساوي صفر. دونك نكتبوها. إذا الليميت عندما يؤول إكس إلى صفر ناقص ديال اف لإكس يساوي الليميت عندما يؤول إكس إلى صفر زائد ديال اف لإكس يساوي اف ديال صفر. نستنتج إذن أن حسب
الخاصية ديال الاتصال أن اف متصلة في العدد صفر. إذا نستنتج أن الدالة اف متصلة عند النقطة x يساوي صفر. نشوفو دابا الثانية الاتصال في واحد. الاتصال في واحد نجيو هنا ندرس الاتصال في النقطة x يساوي واحد. دونك نفس الفكرة غادي خصنا نحسبو النهاية على اليمين النهاية على اليسار والصورة ديال صفر. نجينا لهنا نحسبو مثلا النهاية عندما يؤول x إلى واحد ناقص ديال اف ل x. باش غادي نعوضو اف ل x غادي نجيو للدوال ديالنا تعريف ونشوفو فين عندنا واحد ناقص. واحد ناقص هنا غتبين أحسن. واحد ناقص ديالو يعني على يسار واحد. اشنا هي الدالة اللي كاينة على اليسار ديال واحد؟ هي اكس مربع على جوج ناقص اكس. إلا رسمناها كتكون باينة مزيان عاد أحسن من إلا بقات غير بحال هكا. دونك حتى هي كتبان لينا هنا إلا واحد على اليسار كاين هنا أحسن. واحد على اليسار ديالو دونك خصنا نعوضو بإكس مربع على جوج ناقص إكس. دونك هي نهاية فواحد ناقص ديال إكس مربع على جوج ناقص إكس عندما يؤول إكس إلى واحد. نعوضو غادي تعطينا واحد أس اثنان على جوج ناقص واحد. في البسط غادي تعطينا واحد في المقام جوج ناقص واحد هو واحد. واحد على واحد هو واحد. إذن هذه هي النهاية في واحد ناقص. نشوفو دابا النهاية في واحد زائد ديال اف ل إكس تساوي في واحد زائد اش من نهاية اش من دالة غادي ناخدو في واحد زائد يعني واحد على يمين واحد. دونك غادي ناخدو الدالة إكس ناقص جذر مربع إكسيتيرا. الليميت عندما يؤول إكس إلى واحد زائد ديال إكس ناقص جذر مربع ديال إكس مربع ناقص إكس عندما يؤول إكس إلى واحد. نقدرو نعوضو إكس بواحد غادي يعطينا واحد ناقص جذر مربع ديال واحد أس اثنان ناقص واحد. واحد أس اثنان هو واحد دونك غيعطينا واحد ديال واحد ناقص واحد. واحد ناقص واحد هو صفر. دونك واحد ناقص جذر مربع ديال صفر هو العدد واحد. إذا النهاية على يمين واحد هي واحد. نقدرو دابا نحسبو الصورة ديال واحد. الصورة ديال واحد يعني اف ديال واحد تساوي نشوفو الدالة فين عندنا نقطة واحد واش كاينة في هنا ولا هنا. إلا شفنا هنا واحد كنلقاو واحد مفتوح يعني أن واحد ما دخلش. هنا إلا شفنا كنلقاو واحد مغلق يعني واحد داخل. إذا خصنا نعوضو في هذه. دونك غادي تعطينا واحد أس اثنان على جوج ناقص واحد. دونك في البسط واحد في المقام جوج ناقص واحد هي واحد. واحد على واحد هي واحد. وهذه هي الصورة ديال العدد واحد. دونك لقينا أن الصورة ديال واحد تساوي النهاية على اليمين تساوي النهاية على اليسار. إذا الاستنتاج هو أن الدالة متصلة في النقطة واحد.